عليكم. محاضرتنا لليوم راح تكون عن ال Encoding and Image Formation. المحاضرة السابقة حكينا عن ال Pulse Sequences, ال Gradient Echo Sequences وال Spin Echo Pulse Sequences، وحكينا الفرق بينهم وبإيش بنفضل ال Gradient Echo. على الأغلب بالحالات اللي بيكون فيها نحتاج إنه وقت ال Imaging Time يكون short، فمشان هيك احيانا نستخدم الجريدينت ايكو. السبين ايكو باس سيكونسز في عنا الكونفنشنال وفي عنا الفاست سبين ايكو باس سيكونسز، وحكينا الفرق بينهم. اليوم رح نحكي اكثر عن يعني السلايد سيلكشن والفيز انكودينج gradients, frequency encoding gradients and the other gradients. بالنسبة للإنكودينج بهمنا نعرف الجريدينت، سلايد سيلكشن، frequency encoding and phase encoding gradients، وبالنهاية لازم نكون عارفين how to sample these data and to form the image. طبعا الجريدينتس بتوقع يكون هلا الصورة واضحة لأنه حكينا عنه بالمحاضرة السابقة. هو عبارة عن لوب واير بيكون فيه اختلاف تدريجي بالمagnetic field، فهذا الاختلاف احنا بنكون طبعا يعني الجهاز بيكون في معرفة وين exactly صار في الاختلاف بالexternal magnetic field وكم مقدار هذا الاختلاف. سميناه طبعا في عنا amplitude وفي عنا البولاريتي للجريدينت، ضروري نكون عارفينها. طبعا other types of encoding اللي هم نحكي عن size selection, frequency, phase، رح نحكي عن كل واحدة على حدة. طبعا هلا في يعني امور بنرجع نحكي عنها مره ثانيه، فهي بالنسبه للسيجنال او الفولتج هي عباره عن signal is induced in the receiver coil. طبعا هي وين بتكون حكينا موجوده على الترانسفيرس بلان. This signal has a frequency equals to the Larmor frequency of hydrogen regardless of the origin of the signal in the patient. يعني اي signal بيكون لها البريسيجنال frequency مساوية لللارمر frequency رح يتم استقبالها as a signal، ورح تسبب أو يعني تكون جزء من ال information in the image. فهلا إذا كان في عنا على فرض ال external magnetic field السترينث له 1.5 تسلا، طبعا الفريكونسي للهيدروجين فوتونز رح تكون 63.86. طبعا زي ما حكينا لكم دائما بنضربها بالجايرومagnetic ratio which is 42.57. على 1 تسلا بتكون 42.57. 0.5 نضربها ب 0.5 and so on. فهلا مشان نكون عارفين هلا البريسيشنال فريكونسي للهيدروجين بروتونز بتكون بهاي القيم. طبعا هلا the system must be able to locate the signal spatially in 3D so that it can position each signal at the correct point of on the image. يعني هلا لو جينا بدنا نصور على فرض chest، كل بروتونات inside the chest يعني بيكون البريسيجنال frequency مساوية لللامر frequency which is خلينا نحكي على فرض كان عندنا 1 تسلا external magnetic field، فرح تكون كل البروتونات بتلف أو البريسيجنال frequency لها 42.57. فإحنا فعليا لما بدنا ناخذ الصورة ما رح يميز الجهاز هذا هاي السيجنال من وين جاية، من أي بروتونات، هاي اللي على الليفت على الرايت على الدبس A دبس B whatever. فحتى نعمل أو نحصل على 3D localization بالنسبة الصورة لازم نكون عارفين كل بروتون exactly من وين جاي، وحتى نحدد كل بروتون من وين جاي لازم يكون طبعا البريسيجنال frequency له بطبيعة الحال مختلفة. طبعا first it locates the signal, then the signal is encoded or located in both axes on the image. هلا these tasks are performed by gradients. هلا التاسك اللي بنحكي عنها اختلاف البريسيجنال frequency من منطقة لمنطقة أو من one point to another على الفيلد اوف فيو اللي بدنا نصوره نسميه او يعني سببه هو وجود الجريدينتس او the application of different types of gradients. طبعا gradient functions هم عبارة عن نرجع نحكي تعريفها هي coils of wire that when a current is passed through them alter the magnetic field strength of the magnet in a controlled and predictable way. يعني controlled يعني بتكون الاختلاف بالمagnetic field تدريجي ومنظم وبيكون predictable،
يعني إحنا عارفين أو الجهاز عارف بهذا اللوكيشن كم كان زيادة أو نقصان عن الإكسترنال magnetic field. They add or subtract from the existing field in a linear fashion so that the magnetic field strength at a point along the gradient is known. يعني هون يعني مثلا بالميدل على point B هون حكينا بيكون ما في عندنا change بالاكسترنال magnetic field، يعني عدد لفات الواير بهذا اللوكيشن ما راح تغير على الاكسترنال magnetic field اللي هو هون افترضنا انه يكون 1 تسلا. هلا اذا كان اللوب او اللوبس اوف واير بتكون اكثر من الموجوده على البوينت بي راح نشوف عندنا هون اللوكيشن سي، طبعا راح يزيد عندنا البريسيجنال فريكونسي. ليش؟ لانه زاد عندنا السترينث اوف ذا ماجنتيك فيلد، فهي ليش؟ عشان هيك سميناها بوزيتيف اند كبولاريتي. على العكس إذا قلت عدد اللوبس اوف واير رح تعطينا less precisional frequency بسبب نقصان أو يعني اللي هي subtraction from the existing magnetic field، فرح يكون في عندنا نقصان بالاكسترنال magnetic field، فرح تكون أقل من 1 تسلا اللي افترضناها سابقا. فهاي يعني السلوب بيحدد لنا مقدار الزيادة أو النقصان، البولاريتي بتحددها which end is positive and which end is negative. طبعا كيف بيشتغل الجريدينت؟ هلا imposing a gradient magnetic field changes the field strength. كونها غيرت هلا بالبداية شو يعني تأثيره؟ رح يغير لنا الفيلد سترينث، بدل ما كان 1 تسلا صار 1.01 مثلا. The precessional frequency of magnetic moments of nuclei رح يتغير كمان. ليش؟ لأنه بتتذكروا حكينا إن precessional frequency بتساوي external magnetic field times gyromagnetic ratio، بما إنه gyromagnetic ratio is constant والexternal magnetic field بيتغير يعني ضمنيا رح يتغير عنا البريسيجنال فريكونسي، فهذا بنسميه spatial encoding. spatial encoding ليش؟ لأنه غيرنا البريسيجنال فريكونسي. هلا these characteristics can be used to encode the MR signal in 3 dimensions. رح تغير لنا الفيلد سترينث فريكونسي، ورح رح نشوف بعد شوي كيف حتغير لنا الفيز برضه، فهيك رح نكون يعني بنقدر نحدد أو نعمل encoding signal from the patient. هلا frequency changes along a linear gradient. Position along the gradient at the isocenter or the middle راح يكون field strength مساوي للexternal magnetic field. فاللامر frequency راح تضل exactly the same which is 42.57. هلا كل ما مشينا شوفوا 1 سم negative to the isocenter 2 centimeters negative as well. شوفوا كل ما مشينا 1 سم further from the isocenter رح يتقل البريسيجنال فريكونسي والفيلد سترينث، وطبعا رح تتغير البريسيجنال فريكونسي. طبعا المقدار التشينج بكل مرة بيكون متساوي حتى يكون زي ما حكينا controlled and predictable. هلا طبعا على البوزيتيف رح يكون ايش؟ رح زيادة by 0.001 نفس مقدار النقصان 0.001 كان في عندنا مقدار الزيادة، فبدل ما يكون 10 جوز 0.001 10,000 صارت 10,001. هون نفس الشيء، يعني بدل ما كانت 1 تسلا صارت 1 تسلا 0.001. whatever the change is يعني أو كم كانت القيمة، لكن إحنا اللي بيهمنا هون نعرفه إنه على كل 1 سم 2 سم 3 سم بضل يزيد بنفس مقدار الزيادة. على 10 سم طبعا رح يقل باي 10 زي ما نحن شايفين هون. فطبعا لذلك رح نشوف زيادة أو نقصان بالبريسيجنال فريكونسي. إذا كانت نيجاتيف زي ما احنا شايفين بهالبالو 2 values رح تكون البريسيجنال فريكونسي أقل من المعتادة اللي هي 42.57 على 1 تسلا. لكن عفوا لو كانت زي ما احنا شايفين هون بوزيتيف رح يكون البريسيجنال فريكونسي بتزيد. طبعا ليش؟ حسب القاعدة أو القانون اللي أخذناه سابقا بالنسبة للرامر فريكونسي. Encoding the signal, there are 3 sets of gradients situated within the pore of the magnet, and these are named according which
they act when they are switched on. ففي عنا طبعا 3 types of or 3 sets of gradients. يعني Z, Y and X gradients. طبعا Z gradient alters the magnetic field strength along the Z or long axis of the magnet. يعني من side to side خلينا نحكي. Y gradient طبعا بيغيرها بالvertical dimension، والX gradient بيغير magnetic field strength along the horizontal direction. هلا ال center of the three is the center of all three gradients، والfield strength بيكون مساوي للexternal magnetic field. إذا كان 1 تسلا بضل عندنا 1 تسلا، it doesn't change. زي ما احنا شايفين هون في عنا this is the isocenter where there is no change. في عنا z direction زي ما احنا شايفين. بتذكروا او تخيلوا هون عنا موجود المريض نايم بهاي الجانتري للتصوير. فالمريض الزد هو فعليا اللونج اكسس كمان بالنسبه للمريض. الواي دايركشن بدنا نعرف which one is the y direction and which one is the x direction بالنسبه للمريض. فالاكس دايركشن هو يعني بعد شوي رح نشوف كيف السلايس سيلكشن بيتغير التايب اوف gradient that should be used. هلا بالنسبة للgradients في عنا different slope of the gradient. It can be steep or shallow. شو الفرق بين steep and shallow gradients؟ هو الفرق بالإفكت على external magnetic field أو field strength بين النقطة والثانية. لو أخذنا مثال عليها نقطتين A و B زي ما احنا شايفين، شوفوا الاختلاف بين النقطة A اللي هي 10,000 goes، وفي عنا 10,000 and 10 goes بالنسبة لنقطة B. طبعا precisional frequency راح تتغير. ولو بدنا ناخذ على shallow gradient، شوفوا عندنا تقريبا نفس المسافة بين A و B، نفس النقطتين أخذناهم، لكن gradient كان less steep. فطبعا الاختلاف بيكون بقيمة أقل. فكل ما كان الشالو بيكون الاختلاف بين النقطتين بالإكسانة أو يعني magnetic field strength رح يكون أقل. steep means more difference. شو وظيفة الجريدينتس اللي حكينا عنهم؟ هم أول شيء slice selection، locating a slice in the scan plan selected حتى يعني نحدد شو السلايس اللي بدنا إياه، لو axial, coronal or sagittal slices. طبعا من الوظائف الأخرى للجريدينتس هي to frequency encode the signal. So especially locating a signal along the long axis of the image، والphase encoding along the short axis of the image. طبعا احنا ليش بهمنا هاي النقاط؟ يعني حددنا أول شيء location، أي سلايس بدنا. هلا داخل هذا السلايس بدنا نحدد من وين جاي السيجنال، هل هي من الرايت من الليفت، which is it from anterior posterior or whatever. هاي طبعا بيحددها الفريكونسي and the phase encoding gradients. When the gradient is on alteration of the magnetic field strength of the magnet linearly, a unique precision frequency at a specific slice selection along the gradient. كوننا احنا يعني شغلنا الجريدينت راح يصير في عنا اختلاف بالمagnetic field strength، وطبعا راح يتغير طبعا الprecisional frequency. A slice can be selectively excited by transmitting RF at that unique precisional frequency. احنا حكينا بتتذكروا حكينا لما بدنا نعطي البريسيشنال فريكونسي للبروتونات بتكون متساوية. إذا بدنا نعطي كل البروتونات نفس الانرجي، كلهم رح ياخذوا نفس الطاقة وكلهم رح يمشوا بنفس البريسيشنال فريكونسي. لكن هلا احنا الجريدينت شو وظيفته؟ إنه يغير البريسيشنال فريكونسي من نقطة A ل B. خلينا نحكي بدنا ناخذ سلايس بهذا اللوكيشن، هكون غيرنا السلايس لوكيشن أو سلايس أو البريسيشنال فريكونسي. لما بدنا نعطي الRF pulse لازم تكون بتساوي البريسيشنال أو الانرجي أو البريسيشنال فريكونسي للبروتونات اللي إحنا بدنا إياها. هلا يعني بمعنى آخر، إذا كان عندنا the gradient
الابلكيشن له من point A to point B لازم، وكان الفرق بينها من 1 تسلا، خلينا نحكي من 0.9 تسلا ل 1.1 تسلا. هاي الفرق بين A و B. فهلا لما بدنا نعطي RF pulse لازم تكون within a range اللي بدنا إياه من A to B. البريسيجنال فريكوانسي لإلها بتساوي البريسيجنال فريكوانسي from 0.9 to 1.1 اللي هم اخترناهم. فهيك احنا بنكون حددنا من أي بروتونات احنا بدنا ناخذ السيجنال، مش من كل الجسم. مثال، هلا على فرض عندنا الفيلد strength 1.5 تسلا، الجريدينت changed the field strength by 10 Gauss between slice A and B. To excite nuclei in slice A, an RF pulse of 67.76 MHz should be applied, and to excite slice B, another RF pulse with a frequency at 63.86 MHz should be applied as well. فهلا بيعتمد على زي ما حكيت لكم أي نقطة إحنا بدنا ناخذ السلايس. هلا طبعا إذا بدنا سلايس يكون thick بيغطي هاي المسافة كاملة، طبعا إحنا حسب المسافة لازم ناخذ الار اف بلس، لازم تكون يعني برينج. الرينج بيكون من 14990 جوز ل 15000. هلا إذا بدنا نحدد بس هذا اللوكيشن بدنا إياه على سلايس A، هذا اللوكيشن معناها الار اف بلس لازم تحمل انرجي بتساوي او تعطيها يعني البريسيجن فريكونسي لها تكون exactly نفس البريسيجن فريكونسي للبروتونات اللي موجودات بسلايس A. نفس الشيء B, C, D or whatever slice we want to get. طبعا بالنسبة للسلايس selection the scan plan selected determines which gradient performs slice selection. يعني هلا طبعا احنا يعني الجهاز لازم نكون عارفين how the patient is located inside the gantry حتى نفهم او نعرف كيف هاي الجريدينتس بتحدد لنا اي سلايس. فاحنا ممكن تحفظوهم حفظ لكن ما بفضل اللي ممكن ينتسوا، فضروري نفهم الفكره. هلا الزد gradient selects axial slices. ليش؟ لانه على فرض تخيلوا المريض inside the gantry، الزد gradient يمثل لنا طول المريض. فهلا بما انه الجريدينت اللي عملناه او الابلكيشن للزد جريدينت رح يغير ايش؟ رح يغير الفريكونسي للبروتونات من التوب اوف ذا بيشنت تو ذا بوتوم، يعني من الهيد للتوب. فكونه هاي البروتونات بتتغير معناها احنا اذا بدنا ناخذ سلايس رح يعني زي كأننا بنقطع بالمريض من الهيد للتوب، فاحنا هيك بنكون ناخذ axial slices. ليش؟ لأنه إحنا بهمنا نغير البريسيجن فريكونسي على يعني من سلايس A to سلايس B C D or whatever، وهيك بنكون غيرنا إحنا البريسيجن فريكونسي على الأكزيال سلايسز. Y gradients، الواي هو بيحدد لنا الكورونال سلايسز. ليش؟ الواي هو بنحكي عن الدبث للمريض من الانتيريور للبوستيريور، يعني المريض كأنه بنقطع فيه من الانتيريور للبوستيريور دايركشن او يعني لوكيشنز. فهاي فعليا احنا لما بدنا نغير البريسيجن فريكونسي من الانتيريور للبوستيريور احنا هاي بتفيدنا بالكورونال سلايسز، اذا من خلالها ناخذ كورونال. الاكس gradients select sagittal slices، يعني إذا بدنا ناخذ شو هم الإكس direction هو الهوريزونتال direction، وبيحدد اللي هو نحكي عن ال side to side of the patient. الإكس of the patient هو side to side، يعني من الرايت للليفت، هذا بنسميه الإكس direction للمريض. فالإكس gradient رح يغير precision frequency من الرايت للليفت تدريجيا. فاحنا فعليا لما بدنا ناخذ سلايس بهذا الدايركشن رح يكونوا sagittal slices. هلا any combination of these two بنسميه او يعطينا oblique slice. فهذا ضروري نكون عارفين السلايس select gradients at this point. فضروري جدا نكون يعني نقدر
ليش استخدمنا الإكس gradient حتى ناخذ الساجيتال، والزد for body or head axial، ورح نشوف بعد شوي ليش حددنا body and head، والكورونال هو الواي دايركت أو واي gradient. فهدول يعني ضروري نكون عارفينهم وفاهمينهم حتى نقدر نحدد مين الفيزنج كودينج والفريكونسي انكودينج جريدينتس اللي رح نحكي عنهم بعد شوي. طبعا هاي بتمثل عنا الاكسيال سلايسز سيلكتد. ليش؟ لان زي ما حكيت لكم شوفوا هون اختلاف الالوان اللي موجود هون بالصورة، وبيمثل اختلاف البريسيشنال فريكونسي برضه. فهاي الزد جريدينت، شوفوا هذا الزد جريدينت كونه we applied it this way معناته المريض رح يختلف من الهيد تو تو، هون الهيد للمريض وهون his toes. فهي فعليا احنا قاعدين بنحدد ايش؟ نحدد axial slices، يعني قاعدين ناخذ axial slices مختلف البريسيشن frequency لكل واحدة من الثانية. الواي جريدينت حكينا هو الدبث للمريض، الدبث يعني من الانتيريور للبوستيريور، ونفس الشيء هون بيمثل لنا اختلاف اللون، هون بيمثل اختلاف البريسيشن فريكونسي. احنا اذا قاعدين بنقطع الواي جريدينت او الدبث للمريض احنا بالنهايه قاعدين ناخذ coronal slices، ونفس الشيء بالنسبه للساجيتال slices from left to right في عندنا اختلاف بالبريسيشنال فريكونسي، فراح تعطينا x او axial slices سوري sagittal slices. هلا طبعا هاي حددنا السلايس، لكن السلايس thickness كيف بنحددها؟ بنحددها من خلال هلا حكينا اذا بدنا نحدد exactly هذا السلايس A سلايس B C whatever نعطي one single energy of the RF pulse، فالprecision frequency بتكون إلها ثابتة. لكن إذا بدنا نحدد thickness معناها بدنا ناخذ range of frequencies must be transmitted to produce resonance or to excite across the whole slice. هذا بنسميه bandwidth. ففي عنا الريسيف وفي عنا transmit bandwidth. لازم شو هم transmit bandwidth؟ هو the range of frequencies transmitted it is caused by a difference in RF energies or precisional frequency. فالtransmit bandwidth هو عبارة عن يعني رينج من البريسيشنال فريكونسي اللي بيتم يعني ترانسميشن لإلها من خلال الجهاز حتى نحدد السلايس thickness. هلا اختلاف السلايس thickness رح يختلف باختلاف steepness and the width of the gradient أو ال transmit bandwidth. فهلا إذا كان بدنا على فرض thin slices طبعا اللي هي بتفيدنا بإنه نحصل على more details in the image أو and more spatial resolution. It requires a steep slope and narrow transmit bandwidth. هلا طبعا narrow transmit bandwidth لأنه إحنا بدنا thin slices، بدل ما يكون الفرق من 1 ل 1.5 تسلا راح يكون من 1 ل 1.2 تسلا، فهاي بيكون عندنا طبعا thinner slice. طبعا steepness حكينا كل ما كان steep more steep راح يكون thinner slice. ليش؟ لأنه الفرق بين هدول النقطتين بيكون يعني بين النقطة والأخرى بيكون أكبر إذا كان في عنا steep gradients. هلا thick slices العكس طبعا بينتج عنا lower spatial resolution. It requires a shallow slope and broad transmit bandwidth. طبعا في عنا slice gap or skip is the space between slices. كل ما كانت الجاب أقل cross excitation بسبب لنا cross excitation artifacts. هاي رح نحكي عنها أكثر لما نحكي عن الارتيفاكتس. مبدئيا تعرفوا إنه في عنا لازم يكون في عنا مسافة بين السلايس والثاني، يعني إذا كان في عنا overlap أو في عنا الجاب صغيرة أحيانا نفس البروتونات اللي بصير لها excitation بالفيرست سلايس نفس الشيء بصير لها excitation بالسكند سلايس أو يعني بيصير هذا السلايس الأول والسلايس الثاني لا بتكون مرة ثانية نسميها cross excitation. رح نحكي عنها بالتفصيل بمحاضرة الارتيفاكتس.
application of size selective gradient. The size selective gradient is switched on during the delivery of the RF pulse excitation pulse. The slice select gradients also switched on during the 180 rephasing pulse and spin equal sequences, so that the rephasing can be delivered to the selected slice. In gradient equal pulse sequences, the slice selected gradient is pushed on during the delivery of the RF excitation pulse only. ليش؟ لأنه عندنا rephasing بصير عندنا لا by a gradient, it's not by RF pulse. فهلا الفكرة من هون احنا امتى بنشغل، حكينا في pulse sequence، فامتى بنشغل السلايس selective gradient؟ أول شيء بالنسبة للبلس spin equal sequences بنشغلها مرتين، مرة أثناء إعطاء excitation pulse اللي هي 90 degrees pulse. وليش؟ لأنه حكينا إحنا لازم يكون عندنا البروتونات اللي صار لها excitation هي نفسها اللي صار لها rephasing، فإحنا بنشتغل نعطي slice select gradient at this point حتى نحدد أي slice صار لها excitation، ونرجع نشغلها على 180 rephasing pulse كمان حتى نحدد مين البروتونات اللي صار لها rephasing. طبعا بالgradient equal بنشغلها فقط عند excitation pulse. هلا بالنسبة للphase and frequency حددنا هيك السلايس اللوكيشن لإله، حددنا الويدث لإله، بيهمنا هلا نحدد الأذر two directions. حددنا الزد direction Z Y or X بالنسبة للسلايس سelection. هلا بيهمنا الأذر directions. إذا تحدد الزد بالنسبة للسلايس select بيهمنا X and Y بالعكس، أو يعني إذا اخترنا X and Y بالنسبة للسلايس select حسب طبعا السلايس اللي بدنا إياه. But the magnetic field strength experienced by nuclei within the excited slices equals to the field strength of the system. The precision frequency of the spins within the slice is equal to the Larmor frequency. The frequency of the signal from the slice also equals to the Larmor frequency, regardless of the location of the signal. The gradients are used to gain two-dimensional information representing the spatial location of the spins within the slice. هاي طبعا المعلومات already كلها حاكينها سابقا. يعني بيهمنا الاكسترنال ماجنتيك فيلد بيحدد البريسيجن فريكونسي، هي اللي بتحدد لنا اللوكيشن، ومشان هيك لازم يكون في عندنا gradients حتى تحدد لنا ال 2 dimensional information بالنسبة للبروتونات. Frequency encoding spatially locating a signal along the long axis of the image. شو هو long axis؟ حسب هلا مين أطول axis للصورة Z X or Y. طبعا عنا بالعادة بنحكي عن البادي هلا هو الZ direction. الزد طول المريض من الهيد تو دو، فهي أطول شيء، فاللونجست axis هو الزد. بعدين بيجي عندنا الإكس اللي هو from right to left، والدبث هو الأقل اللي هو الواي. فهي ترتيبهم Z X and Y. طبعا هلا بيهمنا نعرف أي واحد استخدمنا للسلايس سelection، لأنه الاثنين اللي يضلوا واحد phase والثاني frequency encoding. الفريكونسي encoding هو اللونج axis، مش دايما زد، حسب طبعا السلايس select. When the frequency encoding gradient is switched on, the magnetic field strength and therefore the precision frequency is altered in a linear fashion. The gradient therefore produces a frequency difference along the axis of the gradient. طبعا بحدد لنا حسب الفريكونسي لهذا الأكسس. When the gradient is switched on, a frequency change or frequency shift will happen in the following manner. The spins at a higher magnetic field strength راح يزيد عن البريسيجن فريكونسي لإلها، واللي بيكون عندها أقل magnetic field طبعا precision frequency راح تكون أقل. The frequency change caused by the gradients is used to locate each signal. كونه إحنا عارفين أن هذا الجريدينت already شغلناه، إحنا عارفين هاي النقطة كم البريسيجن فريكونسي لها وهاي النقطة كم البريسيجن فريكونسي لإلها، فإحنا قاعدين بنحدد اللوكيشن لكل سيجنال. إذا السيجنال جاية بتحمل precision frequency ل 1.01، احنا جاي عارفين ان هذا اللوكيشن او هاي البروتونات جايه من اللوكيشن A or B or C or Z whatever حسب طبعا
application of the gradient. هلا the frequency encoding gradient أو بنسميه readout gradient. It is switched on during the echo أثناء قراءة الصورة، مشان هيك بنسميه readout gradient. The slope or steepness of the frequency encoding gradient determines what the size of the field of view or the image resolution. ليش بيحدد لنا field of view؟ لأنه حكينا بيحدد لنا الفريكونسي باللونج اكسس of the patient، فمشان هيك بتحدد السايز of the field of view، وكل ما قل بزيد الايمج resolution. In coronal and sagittal images, the long axis of the anatomy lies along the z-axis. ليش؟ لأنه بالcoronal حكينا بنستخدم الy gradient، والsagittal بنستخدم الx gradient. فمين بضل عنا بالنسبة إذا استخدمنا already هون y، خلينا نحكي هون أخذنا y بالنسبة للكورونال، وهون كان x. فمين بضل عنا هون x بهاي الحالة؟ بضل عنا x وبضل عنا z. هلا مين اللي فيه عنا اللونج axis أو longer هو z direction. الz هو الفريكونسي encoding gradient. نفس الشيء بالنسبة للساجيتال. الx هو اللي استخدمناه لسلايس select. فإذا كان في عنا y وفي عنا z، يعني كل واحد بيحمل أو يعني له وظيفة أو تاسك. مين اللي راح يكون عنا اللي بيستخدم للفريكونسي encoding؟ طبعا هو z direction لأنه هو اللونج axis. هلا بالاكسيال images المستخدم طبعا الزد gradient، فشو بضل عنا x and y. فهلا the long axis of the anatomy lies along the horizontal axis of the magnet، فهو ال x gradient، لأنه حكينا ال x gradient يعتبر longer than the y in case of body imaging. لكن إذا بدنا نحكي عن الهيد سكان، بالنسبة للهيد سكان على الأغلب بيكون عندنا الانتيريور posterior أكبر من الرايت للليفت. نادر ما تشوف واحد يعني راسه أعرض من الدبث لإله. فمشان هيك بالأكسيال images الواي يستخدم كفريكونسي encoding بالنسبة للهيد سكان، والإكس يستخدم للفريكونسي encoding بالنسبة للبودي سكان. phase encoding العكس بالنسبة للphase encoding. It works on the short axis of the image. فطريقة عمله طبعا كونه بيغير لنا عنا ال external magnetic field، راح يصير في عنا phase shift of nuclei according to the distance from the isocenter of the gradient. A nucleus at a higher magnetic field it will gain phase، واللي بتكون at lower magnetic field it will lose phase. فبيصير في عنا phase shift. هلا الphase shift بيكون طبعا controlled and predictable as well. فهلا phase shift is used to locate the nuclei and therefore the signal spatially along one dimension of the image, which is the short axis of the image. The slope or the magnitude of the phase encoding gradient determines the degree of phase shift. Steeper gradients produces greater phase shift than shallower gradients. لأنه حكينا الاختلاف من point 1 ل point 2 أكثر بالنسبة لكل ما زاد steepness of the gradient. The phase encoding gradient switched on after the RF excitation pulses has been switched off. The amplitude and polarity of the gradient is altered for each phase encoding step حتى نميز اللوكيشن لكل فوتون من وين جاي. فأنت بنشغله بعد ما نطفي ال RF excitation pulse، بنشغل الفيز انكودينج، بنحدد اللوكيشن للبروتونات من وين جاي، بعدين بنشغل الفريكونسي انكودينج حتى نحدد السيجنال من وين جاي. هلا بالنسبه للفيز انكودينج زي ما احنا شايفين تاثير الجريدينت على الفيز بالنسبه ل النيوكلياي. اذا كان في عندنا طبعا البوزيتيف اند بيكون في عندنا gain بالفيز،
وإذا كان negative end بتكون loss of phase. هلا gradient timing زي ما احنا شايفين هون سلايد سيلكت حكينا على ال90 وال180. الريداوت gradient هو الفريكونسي encoding gradient أثناء reading of the signal والphase encoding after switching of the 90 degrees excitation pulse. هلا الاكسس هاي طبعا نحكي عن revision للي حكيناه أو summary للي حكيناه. sagittal بيستخدم X for slice selection. longer بيضل عنا Z for phasing for frequency encoding وال Y for phasing encoding. الأكسيال if we're talking about body طبعا بنستخدم Z as a slice selection ضل عنا X and Y. X is longer for frequency encoding, Y for phase encoding. Head is the opposite, coronal. Y is for slice selection, X and Z for frequency and phase encoding. طبعا Z for frequency كونه longer. هلا بالنسبة للسامبلينج sampling time هو the duration of the readout gradient. كم الوقت بنضل شغال في readout gradient. هلا during the sampling time the system samples or digitizes frequencies up to 1024 different times. حسب طبعا احنا بنحكي عن يعني ال capabilities للجهاز. The sampling rate هو طبعا is a rate at which frequencies are sampled or digitized during readout. How many samples are taken during readout during the time. الريت بيعتمد كم sample بناخدها per unit time. هاي بنسميها rate. Each sample is stored as a data point. Each data point contains information about the phase and frequency of the signal at a particular point in time during readout. The number of these data points corresponds to the frequency matrix. يعني هلا على وقت الريداوت على فرض أخذ الجهاز 1024 frequencies. هلا كل فريكونسي بتمثل عنا بيكسل، هاي بتمثل لنا الفريكونسي ماتريكس. فكل واحدة بتحدد لنا الانفورميشن من وين هاي جاية من ال 2 dimensions. Receive bandwidth هو عبارة عن range of frequencies we wish to sample or digitize during readout. حكينا في عنا شيء اسمه transmit bandwidth هو ال range of frequencies of the transmitted RF pulse, while receive bandwidth هو range of frequencies that we will need to sample. The bandwidth is determined by applying a filter on the frequency encoding gradient. طبعا احنا حتى نحدد اي frequencies بدنا نستقبل بنستخدم فلتر. إذا بدنا frequency من 1 ل 2 roughly بس يعني المثال غير موجود من 1 ل 2 تسلا أو من 1 ل 1.2 خلينا نحكي تسلا بناخد فلتر لأي frequency أكثر من 1.2 وأقل من 1. The receive bandwidth is proportional to the sampling frequency. طبعا كل ما زادت ال receive bandwidth بزيد لنا ال sampling frequency. By increasing the receive bandwidth, the difference between the highest and lowest frequencies is increased. ليش؟ لأن احنا زدنا ال width. فكل ما زاد هذا الرينج معناها في فرق أكبر بين ال lowest وال highest values. To sample them correctly, the sampling frequency must also be increased. If this doesn't occur, the highest and the lowest frequencies are not represented on the image. فبنسميه aliasing. فهي مشان هيك من aliasing أحيانا لازم يكون السامبلينج frequency بتزيد بزيادة الريسيف باندويث. إذا زدنا الريسيف باندويث وما زدنا السامبلينج فريكونسي بسبب لنا ارتيفاكت زي اللي يعني بتكون بلور على الصورة بنسميه اليزنج. ليش؟ لأنه بيكون highest والlowest frequencies ما تمثلوا ما بينوا عنا بالصورة. The sampling time is inversely proportional to the sampling frequency and to the receive bandwidth. طبعا كل ما زاد the receive bandwidth احنا بنحكي عن عدد الفريكونسيز أكبر اللي تحتاج إنها نستقبلها، فمشان هيك رح يزيد عنا sampling time of course.
هيك بنكون خلصنا تقريبا الانكودينج. عرفنا وإمتى لازم نعمل switch on ل all the gradients، شو وظيفة ال gradients mainly، و when to apply them and how do they control the slice selection, slice thickness and phase and frequency encoding. إن شاء الله تكون المحاضرة واضحة. نلتقي بالفيديو القادم إن شاء الله.